السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات شيف ماما حنان. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم كنقترح لكم طريقه تحضير الصفه المدفونه ولكن بالمذاق ديال البسطيله. سهله ولذيذه وسريعه التحضير، وواحد المذاق ديالها رائع جدا. نتمنى انا فكره ديال هاد النهار تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموني بلايك وتوصلوا الفيديو لاكبر عدد ممكن من اللايكات. الا كنتي اول مره كتزوروا القناه ديالي كنقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش تنموا القناه بالضغط على زر ابوني وتفعيل الجرس. اذا غادي نخليكم مع المقادير مع طريقه التحضير. كنتمنى لكم فرجه ممتعه ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للمقادير، انا خديت الدجاجه من وزن كيلو ونص. زولت ليها القشره ديالها اولا الجلده ديالها وغسلتها مزيان في الملحه والماء والحامض. عندي زلافه كبيره ديال البصله مشلضه. بالنسبه للتوابل غادي نحتاج معلقه صغيره ديال الخرقوم، معلقه صغيره ديال الفلفل الاسود، معلقه صغيره ديال السكينجبير ونص معلقه ديال القرفه. وغادي نحتاج خليط ديال الزيت النباتيه وزيت الزيتون، شويه ديال السمن، الملحه. اذا في واحد الطنجره كندير مباشره الزيت النباتيه وزيت الزيتون، وكندير معاهم البصله، وكندير هاد الطريفات ديال الدجاج ديالي كاملين، ودرت الكل فوق البوطه كيف كتشوفوا. غادي ندير مباشره داك التوابل كلها، وغادي ندير الملحه. غادي نزيد واحد الربيطه ديال القزبر ومعدنوس، ملح الكافي على حسب الذوق ديالكم. كنضيف المعلقه الصغيره ديال السمن البلدي على هذا الشكل، وكنضيف ديك الربيطه كيف قلت لكم ديال القزبر ومعدنوس كنحطهم على شنب. ودائما وانا كنحرك هاد البصله ديالي باش ما كتحرقليش التوابل. ما بغيتوش نتوما تضيفوا التوابل من البدايه، ممكن تقليو داك البصله والدجاج في الاول غير بوحديتهم، من بعد كتضيفوا التوابل كيبقى على حسب الذوق ديالكم. ومن بعد كنمرق الطنجره ديالي بالماء الغليان، وغادي ندير المغطى وغادي نخليها حتى كطيب داك الدجاج ديالي وكيتبخر داك الماء. بالنسبه للنوع ديال الشعريه اللي استعملت هو هذا. بالنسبه لطريقه التفوار ديالها كان سبق ليا وحطيت صفه بريستيج مدفونه بالدجاج على الطريقه المغربيه. نفس الطريقه غادي ندهنها بجوج معالق كبار حتى لثلاثه ديال المعالق ديال الزيت. وعندي البرمه ديالي انا راه كتسخن، غادي ندير واحد شويه ديال الماء كيسخن حتى كتطلع التفويره. ابتداء ما كتطلع التفويره كنحسبوا 20 دقيقه، وموراها كنخويو عليها الماء الطايب وكنخليوها واحد 5 ديال الدقائق كتستقطر. كنخويوها في الصحن وكنكرروا هذه العمليه جوج ديال المرات، بمعنى المره الاولى والمره الثانيه. اما بالنسبه للمره الثالثه راه صافي الشعريه ديالنا كتكون وجدت. كنضيفوا ليها غير الزبيب وكنخليوها كتفور في التفويره الثالثه وكنقدموها بصحه وراحه. المهم انا لا داعي نوريكم ولا نعاود لكم طريقه التفوير ديالها، غادي نحط لكم غير الرابط نتاع السفه المدفونه على الطريقه المغربيه اولا السفه المدفونه بريستيج، ونخليكم تشوفوا حتى ديك الطريقه اللي درت زوينه وهمويه. ومن بعد ما درت ديك الشعريه كتفور، خديت تقريبا واحد 80 غرام ديال الزبيب اولا العنب المجفف ورطبته هكا في الماء الطايب. هذا العنب المجفف غادي نضيفوه في الاخير في التفويره الثالثه للشعريه. بعد ما كيطيب داك الدجاج انا زولته، والمريقه ديالنا ها هي كتختار كيف كتشوفوا. خليتها كتشحر ليا شويه لان كان فيها كميه كثيره ديال الماء. غادي نضيف ليها معلقه ديال السكر سنيده ونبقى كنحرك حتى كنحس بها شويه تشربت، لان عندي فيها الماء بزاف ما يمكنش. غادي نضيف دابا البيض. بالنسبه للبيض عندي 4 ديال الحبات لان الصفه درت انا صغيره. بغيتو تزيدوا اكثر من الكميه اولا تستغناو على البيض كيبقى على حسب الذوق ديالكم. بعد ما كتشرب لينا ديك المريقه كيف كتشوفوا راه كتحسوا بديك الزيت كيدوز للجناب هكا ملي كتحركوها. صافي انا ما غنزيدلهاش، ممكن تزيدوا تشربوها اكثر من هذا الشيء، ولكن بالنسبه لي انا صافي غادي نكتفي. غادي نضيف داك الحبات ديال البيض ديالي. دائما البوطه تكون مجهده، ملي كنضيفوا البيض ما كنخليوش البوطه منقصه. غادي ندير واحد التحريكه هكا غير بشويه، وكنبقاو كنحركوا هذا البيض حتى كيطيب يوقف لينا ويوجد. كنصبروا على ديك الدغميره وداك البيض حتى كينشف كيف كتشوفوا. صافي دابا انا بقى لي الا نطفي عليه البوطه. بالنسبه للشعريه انا درت لها جوج ديال التفويرات كيف كتشوفوا راه واجده. ما بقى لي دابا الا نضيف ليها الزبيب اولا العنب المجفف. غادي نخلطها مزيان كندوقوها الا مازال خاصها الملحه. انا ما كندير لهاش السكر نهائيا. الا بغيتو تضيفوا ليها السكر ما كاين حتى شي مشكل، لان ديجا عندي غادي نضيف اللوز اللي مطحون بالسكر. لا داعيه باش ما نكتروش، مازال غادي نزينوها في الوجه. اذا كنخلط هاد الشعريه ديالي هكا وغادي نردها بحال اللي نديروا لها نص تفويره. ما غاديش نضيف ليها الماء، غادي نديرها غير كتفور شويه على ما كتسخلي باش كنحطوا الشعريه ديالنا كنقدموها.
بالنسبه للوز عندي 150 غرام ديال اللوز اللي دهنتها بشويه ديال الزيت ودخلتها للفرن تحمرات على هذا الشكل. عندي هنايا رشه ديال القرفه، غادي نحتاج واحد المعلقه صغيره ديال ماء الزهر ومعلقه كبيره ديال السكر كلاصي. دائما كنقول لكم الحلاوه كتبقى على حسب الذوق ديالكم. هاد العناصر كلها غادي نخلطها مع بعضها وغادي نديرها في الطحانه كتطحن لي. غير نهرمشوا هاد اللوز ديالنا. بغيتو تستعملوا السكر كلاصي ممكن ديروا حتى العسل، ممكن تزيدوا طريف صغير ديال الزبده الا بغيتو تزيدوا تعلكوا هاد اللوز. بعد ما طحنت داك اللوز ديالي كان هذا هو الشكل ديالو. دابا ما بقى ليا الا منين تفور لي التفويره الثالثه غادي ندوزو للتقديم. بالنسبه لهذا اللوز كناخذ انا ديك العماره اولا داك الخليط اللي درنا فيه البيض، غادي نضيف ليه شويه ديال اللوز، تقريبا واحد هكا واحد 2 معالق حتى 3 ديال المعالق كبار، وكنخلطوا لان هذا اللوز مع الخليط ديال البيض كيجي فعلا لذيذ بزاف. وحتى الا درتيو البسطيله ممكن ديروا حتى هاد الطريقه، كديروا اللوز كتحطوا على 2 جهات، كتضيفوا لهذا الخليط داك اللوز كيعطي واحد القرمشه، وكتزيدوا واحد الكميه بسيطه ديال اللوز. بالنسبه ليا انا هذا الخليط ما صفيتوش بحال اللي كنديروا البسطيله كنصفيو لان باش ما ينزل ليناش داك الليدام وداك الشيء يضيع لينا الورقه. بالنسبه للشعريه ما كاين حتى شي مشكل، من الاحسن ينزل لينا داك المرق باش كيزيد يلذذ لينا الشعريه. بالنسبه للتقديم خديت المول اللي كيكون على هذا الشكل، دهنته بشويه ديال الزيت وغادي نعمرو بالشعريه ديالي. نعمر هكا الجوانب بحال ديك الطريقه اللي كنديروا البسطيله. المهم بالنسبه للتقديم راه كيبقى دائما على حسب الذوق ديال. كنحاولوا هنايا في الجنيبات كنديروا هكا الحفره. بالنسبه للوسط يلا غير كنديروا فيه شويه. غادي نعمرها انا بالحشوه ديال البيض. ومن بعد كنفرش عليها هكا طريفات ديال الدجاج غير هكا في الجوانب، وكنضغط عليهم باش كينزل كتشد ليا ديك الشعريه بلاصتها هكا في المول. بالنسبه لاشكال السفه كنسبق ليا وحطيت وصفات كثيره ديال الكسكسو ديال السفه الشعريه بالمدفونه بطريقه على الطريقه التقليديه المغربيه، كتجي فعلا لذيذه بزاف. ومن بعد ماني كنستف هكا داك الدجاج كندير واحد شويه ديال اللوز وكنرد عليها الشعريه باش كنغطي هكا الجوانب. ولكن ملي كنردها واخا كتكون سخونه نحاولوا نضغطوا عليها، ضروري ما نضغطوا عليها مزيان. ومن بعد غادي نقلبها في الصحن ديال التقديم. كنديروا على هذا الشكل، كنحاول نقلبوا غير بشويه، كنفضها شويه. كيف كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها. بالنسبه لهاد الحفره غادي نجيو نعاودوا نفس العمليه اللي درنا في الجنيبات. داك الباقي اللي باقي لي ديال الحشوه ديال البيض واللوز وديك التغميره غادي نفرشها هكا ونسرحها في الوسط، وغادي نسرحها مزيان هكا في الجنيبات. كنفرش هكا الطريفات ديال الدجاج وكنضغط عليها وكنرش بشويه ديال اللوز صافي، لان الباقي ديال اللوز غادي نحتاجو للتزيين. ملي كنديروا الشعريه هكا من الفوق كنديروا بحال شي قبه هكا بحال شكل بيضاوي كتجي طالعه باش كتبان لينا هنايا الفرق بين الجناب وبين الوسط. وكنجي لهنا الجناب وكنعمر باللوز هذاك الباقي اللي بقى ليا ديال اللوز اللي طحنت بالسكر وبالقرفه. بالنسبه للتزيين راه دائما كنقول لكم على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب شنو عندكم متوفر في البيت. وكنزين هكا غير الوسط ديالها كنزينو بشويه ديال السكر كلاصي. وكانت هذه الوصفه ديال هذا النهار، نتمنى فعلا انكم تجربوها، ونتمنى نكون انني لبيت طلب الاخت اللي طلبات الصفه اولا الشعريه المدفونه بمذاق البسطيله. الا جربتيو هذه الوصفه ما تنساوش تبعثوا لي التطبيق ديالكم الجروب ديالي على الفيسبوك ايشونج دو ريسيت افيك شيف ماما حنان، اولا يكفي تخليو لي تعليق تحت لا فيديو. ومازال نتلاقاو ان شاء الله الرحمن الرحيم مع وصفات كلها نشاط وكلها حيويه مطبخي.